السلام عليكم ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام ورحمة الله، أهلا وسهلا بحضرتك، شلون أخبارك؟ الله يحفظك. أنا قبل شهر متفق وياك بمناظرة والله ما بالإمامة. اتفقت وياك ولا يوم. ليش؟ ليش تهلف والله الله؟ ولا يوم اتفقنا أنا وياك، وعمرنا ما راح نتفق أنا وياك، بس المهم خلينا هسه بالحاضر. حضرتك طالب مناظرة، أنا المناظرة عندي إثبات الإمامة الاثنا عشرية من كتاب الله ومن سنة النبي عليه الصلاة والسلام. لك حق تستشهد بجميع كتب أهل السنة والجماعة حجة ودليل علي، استشهد بكتبك حجة ودليل عليك، موافق؟ نعم، ولكن أول مرة نثبت إمامة علي بن أبي طالب أو إمامة أبو بكر. أستاذ الغالي اسمع من عندي، أريد إثبات إمامة الاثنا عشرية وإمامة علي بن أبي طالب. إذا التزمت وياي أنا مستعد أسوي وياك سلسلة مناظرات. يلا. موافق؟ وأنا شريد. وأنا اسمع. شريد. أي إساءة أنت تدري بي ما أسيء. اسمح لي خل أخدمك. أي إساءة لرموزنا أو تطاول أثناء المناظرة أعتبرها انتهت وأنت هارب من عندي. هاي واحد. طبعا هذا شيء أكيد. ثاني. اسأل وليد، المناظرة اسأل أشرف، اللي اسأل، نعم، ما لي اسأل علاقة علي. بكل إذا واحد. أتجاوز، لا، لا، إذا عندي أنا أعرفك تجاوز حق على المعرفة. الرموز. أنا أعرفك حق المعرفة. شوف، أنا ما أتجاوز أحب على الرموز؟ أتجاوز، اسمعني، ما أحب أتجاوز على رموز، بالمقابل ما أحب أحد يتجاوز على رموزي. ماشي؟ أي إساءة، أي تجاوز أثناء المناظرة ولو بشق كلمة، مباشرة أعتبر المناظرة انتهت وأنت هارب مني. وموافق؟ 100%. هذا هذا هي واحد. مناظرات، الثاني، هاي أسلوب المناظرة. عنوان المناظرة، عنوان المناظرة إثبات الإمامة الاثنا عشرية وإمامة علي بن أبي طالب من كتاب الله وسنة النبي. إلك حق تستشهد بكل تفاسيرنا وكتبنا. حجة عليك. بالمقابل وأنت كتبك تثبت حجة لي عليك. أيضا. أحسنت، وأنت تثبت لي إمامة أبو بكر أيضا من ما راح القرآن يكفينا والسنة. الوقت، ما راح يكفينا الوقت. لا مداخلة ما راح إلي يكفي. بإثبات الإمامة، إمامة علي بن أبي طالب من القرآن والسنة، وإلك المداخلة الثانية تثبت لي إمامة أبو بكر من القرآن والسنة. بها شيء. حتى لو نص ساعة بساعة. جيد. اسمعني. الآن ختكون عنوان المناظرة. أول ساعة إذا أراد الله استمرينا إثبات الإمامة الاثنا عشرية. حلو؟ من كتاب الله وسنة النبي. لا شيخنا، مزدوجة. نثبت إمامة خلنا علي بن أبي طالب لا، خلنا وأنت أفهمك. تنقض أنت علي تريد إنصاف. بإمامة أبو بكر. لا، لا، اسمعني، خلنا أفهمك حتى يكون العنوان منصف. أول ساعة إثبات إمامة الاثنا عشرية من كتاب الله وسنة النبي. ثاني ساعة إثبات ما هي ما إمامة ما أبو شيخنا ما تثبت لك ساعة، كثير ساعة علي. يعني أثبت لك إمامة علي بن أبي طالب من القرآن لا، أنا والسنة. بعدني ما حاكي، بس اسمعني. لا، بس بعدني ما اسمح حاكي. لي، هي بداية أول مداخلة إلي بأن أثبت لك مثلا إمامة علي بن أبي طالب من القرآن والسنة. لا، أنت لا. تنقض علي. أنا أريد إثبات. شوف، خلي أول ساعة إثبات الإمامة الاثنا عشرية من كتاب الله وسنة النبي. الساعة الثانية إثبات ونفي إمامة علي وأبو بكر. شنو رأيك؟ ما يصير، من هاي كتاب الله اثنيناتن وسنة علي. النبي. ها؟ اثنيناتن علي المناظرة بأن أنت تثبت إمامة أبو بكر لا، من ما القرآن استفادت. والسنة. وأني أصلاً لا، بالعكس. بس اسمعني. شيخ حجي أسد، أني أصلاً أنكر إمامة الاثنا عشرية. وأنا أنكر إمامة أبو بكر. أحسنت. بما أنه أني أنكر وأقول أنه لا وجود ولا أصل للإمامة الاثنا عشرية، اثبت لي إياها بأول ساعة من كتاب الله وسنة النبي، بعدين مو نذهب أول أنا ساعة، وياك. كثيرة يا أستاذ. أول ساعة يا شيخ. والله، إيه، هواية. أنت وهمتك قدرت تثبتها بخمس إيه، بس أنت دقائق. تقدر تثبتها من القرآن والسنة؟ جميل. إمامة أبو بكر؟ أنا ملزم. أولاً قبل الإلزام. نص ساعة بنص بس ساعة. اسمح لي، بس اسمح لي، ثم اسمح لي. تكون مشاكلة. اسمح لي، اسمح لي. الساعة الثانية مشاكلة. خل أفهمك، أوقف. خل أفهمك. أنا ملزم بالساعة الثانية أثبت لك إمامة أبو بكر الصديق من كتاب الله ومن سنة لا، النبي. نص ساعة إلي، يعني أنت راح تشكل علي نص ساعة كثيرة والله. أنا ما أشكل عليك، هي جست بجست، إلك وقت وإلي وقت. أثبت لي الإمامة الاثنا عشرية أنا راح أثبت لك وبعدين إياها نذهب إن إلى شاء الله. إمامة أبو بكر وعلي. ان شاء اذا الله. موافق. هو بس بنفس المناظرة، بنفس استاذ، هي بنفس المناظرة حجي، بنفس المناظره. بس عندنا ساعتين ان شاء الله. الساعة الاولى اثبات الامامة الاثنا عشر من كتاب الله وسنة النبي، كتبي حجه عليه وكتبك حجه عليك. الساعة الثانيه، الساعة الثانية اثبات امامه ابو بكر واثبات امامه علي من كتاب الله وسنة النبي، كتبي حجه عليه وكتبك حجه عليك. وافقت؟ نعم، هو هذا اللي نريده، بس وافقت؟ اقول مشاكله. نعم. يعني اسمعني، مو انا ترى حسجل الكلام، أخوان. مو اطب المناظرة. مسجل، انا مسجله. لا بالعكس. انا ما اريد تطب المناظرة تقلب علي، اسمعني، حعيد الكلام. انتبهوا انتبهوا، قال حعيد من الكلام. كتاب الله. نعم يا حبيبي، من كتاب الله راح يثبت امامه ابو بكر. اسمح لي، اسمح لي. نعم يا حبيبي. الان اني الساعة الاولى، الساعة الأولى إثبات الإمامة الاثنا عشرية حصرا من كتاب الله بدليل قطعي الثبوت والدلالة، ثم سنة النبي، ثم سنة النبي. هاي الساعة الأولى. الساعة الثانية إثبات إمامة أبا بكر وعمر، أبا بكر وعلي من كتاب الله وسنة النبي حصرا. أم موافق؟ نعم. أم موافق؟ نعم. كتبك حجة عليك وكتبي حجة علي. بس لا تنسى، موافق يا حبيبي. هو شنو؟ انا متفق وياك. اخوان، افتهمتوا؟ يريد راح يثبت لي امامه ابو بكر من القران، مو تقول بعدين من اقول لك اثبت لي امامه ابو بكر راح من القران تقول لي ماكو. راح اعيد لك اياها مرة ثانية. تفضل. لا افتهمتها، بس اقول لك يعني للتاكيد، امامه ابو بكر. نعم. راح اعيد لك اياها، اعيد لك اياها بلساني. الساعة الاولى اثبات الامامة الاثنا عشرية من كتاب الله وسنة النبي حصرا. الساعة الثانية إثبات إمامة أبو بكر وعلي من كتاب الله وسنة النبي. كتبك حجة علي. لا، أنا ثابت لك إياها، غير ثابت لك إياها أنا بساعة إمامة علي. شيخنا أنت، أنا ثبتت لك إمامة علي، شلون مرة ثانية تريد إثبات إمامة علي؟ مرة ثانية نعيدها. أستاذ حبيبي، أنا أريد تثبت لي أكو 12 معصوم جعل إلهي وتنصيب بالقرآن، وبعدين من السنة. نعم والله وداعتك. وبعدين احنا بالاول ناخذهم جملة وبعدين ناخذهم تفصيل. لا، مو هي مثلا انت سالتني بالامام علي بن ابي طالب عليه السلام من القران والسنه، وانا اسالك. ما راح اسالك بالامام علي الساعة الاولى، ولا سؤال حيصير بالامام علي. الساعة الثانية راح ابلش. الساعة هوايه. الساعة اي، بس انت مثلا تقدر تثبت لي امامه ابو بكر من القران؟ يا استاذ، هذا شيء يخصني، انت مو تريد دليل؟ لا، بوقتها ان شاء الله. انت مو رايد دليل؟ نعم. خلاص، انا ملزم بالدليل، انت شو عليك بيه؟ يا ربي اجيبه من السماء السابعه، انت شو عليك؟ انت تريد دليل من القران. اي يا حبيبي. صح؟ احسنت. اذا احنا الان مناظرتنا الساعة الاولى اثبات الامامية الاثنا عشرية بالجملة من كتاب الله وسنة النبي. الساعة الثانية اثبات امامه ابا بكر وعلي من القران والسنه. كتبك حجه عليك، كتبك. يعني هم اعيدها. وافقت؟ يعني انا ثبتت لك اياها من القران والسنة الساعة الاولى، هم اثبت لك امامه علي من القران والسنه؟ يا استاذ، لو تثبت لي الساعة الاولى كاملة بعلي ما راح ارد عليك. انا اريد الامامة الاثنا عشرية الساعة الاولى، الساعة الثانية نتكلم بسيدنا علي وسيدنا ابو بكر. ام موافق؟ هي صار بالخدمه. ام موافق؟ هي موافق. ان شاء الله يوم الثلاثاء الساعة 9. ثلاثاء هاي بيوم الخميس انا عندي مناظرة ويا احمد محمود بالرزيه. ما عندي اشكال، يعني يوم الثلاثاء. هذا يبقى يمك. الساعة بال10 بتوقيت مكه. لا، الساعة 9، الساعة 10 تريده؟ okay، ماكو مشكله. الساعة 10. انت بيش ساعة عندك؟ توقيت هسه الساعة ب3:15. خلص، نفس توقيتنا، مو احنا تقدمنا ساعه. الساعة 10 يعني بتوقيتك وبتوقيت مكة المكرمة وبتوقيت مصر. هاي هي، هاي هي. اتفقنا حجي؟ بدون اي تجاوز، لا من انا ما يطلع مني تجاوز، انا بالنسبة لي اضمن لك نفسي. ان شاء الله. انا رجل احب النقد، احب النقد العلمي والحوار. انا اتذكر، انا اعرفك مو اليوم، مو بالتيك توك اعرفك، انا اعرفك من زمان. تمام. ولكن هسه من جيت يعني انا شفت يعني وين كنت، هسه ليش هيك صارت سب وشتم ليش؟ والله احنا نتجاوز على رموزنا نمسح بكرامة القاع، شو نسوي؟ اي بس هو يعني تودي واحد يخرق وواحد ما ادري شنو، كلها تعرف وكل لا حجي، انا ابشرك التشيع لا زوال. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله يزول ونرتاح، ونرتاح ان شاء الله، وخاطر تشيع على زوال. على زوال. فحضرتك ان شاء الله يوم الثلاثاء الساعة 10. شيخنا. تفضل حبيبي. شيخنا، قبل 10 سنين أشرف غريب طلع وياي قال لي: حجي أسد، ترى الشيعة على زوال، شو زادوا؟ والله زادوا. حجي احنا مو من باب المهاترة، خليك على يقين بالله، وانا دا اقول لك خليك على يقين بالله. قسما بالله ورسوله يا حبيبي. بس اسمح لي حجي، انا وياي على العلن 100، بس كلمه. نعم. على العلن 174 وياي على خاص 710. اي هذا بال شو اسمه ذولا هكر مال الكترون، تعرف هكر الكترون. وان شاء الله بعد المناظره راح اثبت لك اثبات ثاني، فان شاء الله بس يوم الثلاثاء اسمح لي، نزل الاعلان حضرتك، واذا عندك نسخه دز لي نسخه من عندك، ونزل الاعلان وتوكل على الله. ان شاء الله. مهم المنسقين ان شاء الله راح يسوون. ان شاء الله راح نكون مثال للاخلاق والنقد العلمي والنقد البناء مو الهدام. ممكن؟ ان شاء الله يا حبيبي، ان شاء الله. بس اي تجاوز، اي كلمه بلالم، اي كلمه بوم، اي كلمه تجاوز على شخصي، اعتبر المناظره انتهت. لا يا حبيبي، لا بوم ولا بلالم ولا هم. اي يعني كلمه باوع علي حتى لا حد يقول ما قالها دكتور حسين. اي كلمه بلالم، بوم، مدري ايش، هاي بوم ثانيه، يعني الاسلوب هذا مع احترامي لك مال اطفال انا اعتبره، يعني مو من مستواي. يعني ما استخدمها اكو اصدقاء عندي خاصين، يعني انا ما لي علاقه، هاي انت واصدقائك، هذا ما يخصني. انا اقول لحضرتك هذا الاسلوب مع احترامي لك، اسلوب الرخيص هذا انا ما احبه. انا احب نقد علمي، اريدك وياي وجه بوجه، رجل امام رجل بالنقد العلمي، موافق عليه؟ ان شاء الله يا حبيبي. توكلنا على الله. يوم الثلاثاء الساعة 10. الساعة ان شاء الله يا حبيبي. بتوقيت مكة، بتوقيت العراق، توقيت مصر. ان شاء الله. اذا سويت اعلان ممكن تتكرم عليه وتدز لي نسخه من عنده حتى نشرح. ان شاء الله. زين انت مو بيوم الخميس عندك مناظرة انت؟ باز حسين الباز، هذا حجي اسد يحاكيك. حسين الباز، ابن التيس، ابن الخرابه. زين انت مو انا البارحه بكل حاكيتك وقلت لك اخرج وانت صاغرا، اخرج حيوان. ما ابن التيس، ليش انت ليش يعني تغلط؟ مو انت عندك مناظره؟ انا شنو انا قايل ود حنان.